زعما كي يروح يديروا les vidéos يشمتوا الناس باش كيفاش. المهم ثم طلقوا واحد صالون بال boxeur. ويد صالون. بال short. بال short بال short. لو كان تلقوني boxeur نقول لك ما نحشمش انا. Normal normal. تسمع من عندي، انا نحكي لك، انا ما الصلاة يا بلوكا تليفون وناس قالوا راك تسمع. انا اسمع من عندي، انا ما كانش لي خرطه عليك ولا يزيد لك، انا اللي نحكي لك، انا راني فيها، انا صارت لي ليا، ما كانش لي خرطه عليك ويقول لك انت طحان وداروا لك. طلقوني قسما بالله ونحلف لك على مصحف وغدوه صباح صايم، غير طلقني ب short ب short، لا ب short polo، كان عندي short polo، دار لي سروال لاكوست وفيستا لاكوست، كانت عندي 1300 مليون 300. ما رحت نتسوق لا صاروخ لا سحت هذا، هبطت في دارهم وغاشي بالسواطر les fusils والكلاب. انا ماشي نطلق النار حتى نموت ولا نتشمت ولا هذه هي الحكايه. 3 ايام عاود رجع لي قشي، اسمح لي كاش داروها بيا وغلطت معاك وانت اخويا نعطيك واش تحب، وهذه هي. موراها دخلت عاود رد لك الحوايج. يومين موراها ولا 3 ايام بعث لي مع سيد مرسول بال moto، جاب لي كاع قشي، جاب لي كاع دوزان. هذه هي. لو كان طلقوني boxeur ولا فرده ايه فرده، لا لا، نقول لك انا والله اللي هو ربي ويخرج السيد يحكيها لك يا اخي نحكي نقدر ما نحكي لكش ونقول لك يا اخو اقسم بالله غير طلقني بلغه اريني كان دار فيها تصويره باب، لو تحب نجيب لك تصويره كيفاش دار لي اريني حمراء وسروال لاكوس في لاكوس في دار في 11 بالسواطه اللي fusils. انا ماشي كليندايزر. وانا ما كاينش وين ما كاش وين. برسيانات مغلوقين، غلقوا برسيانات وكاع bondés وكاع يدير. انت لازم لك طريق طويله، شدك لازم لك طريق. نحكي لك sérieux، دوك انت تحكي لي راني نحكي لك، لم يحكي لك الناس يغلطوا فيك. وانا نحكي لك تاع البرميده. هذا الصادق يسكن في رويبه، كان طالع الكريم هو دخلته قضيته واحد صاحبه قاتلين السيد. دخلت سات بيت 2016، انا كنت rentré جديد، ما نعرف لا حبس ما نعرف والو لا جاملنا انا ناقه. دخلت ضربت 15 يوم في العبور في كتاونا. دخلنا صاله سات بياديه حبس معنصر كاريتوس براقي حراش، غير انايا اللي في وسطهم. جبدني واحد هذا زازا ويد كاريتوس، قال لي يا اخو تاكل معانا. زازا هذا كان سمين. جينا ناكلو نقصرو نضحكو نلعبو. 3 ايام 4 ايام جاو حبوا يسوقوني في قشي، كنت لابس هاد ال ensemble ديك نولي. اخويا نحكي لك كلش، انا ما عنديش فرايش ولا كان عندي فرايش هادو ما يحصلوا وقتاش فرشونا. ها دوك نجبد لك، كنت لابس هاد ال ensemble دخلت بها rentré هاولي وهاد ال Air Max راك تشوف في هادي في 2016. هذا كي دخلت، هذا كي دخلت rentré حبوا يسوقوني فيه، قال لي لا اساس انا الكريم راك تعرف زعما يبغوا يديك بلاصة في الشوكه. انا كنت على ما حاولت القتل، قلت له لا زعما جابوني الزربوط، انا نعرف الحبس مليح. قلت له ما نسوق لي ما نسوق لك. بدينا نقصروا نريح معاهم في الكورفي، ضحكنا لعبنا ولا نلعبوا بالون كيف كيف. جا لي صادق بعد بالانتيك واحد شباب ماشي bondé ولا موشم، قال لي العزيز عندي short trois، عجبني الشورت تاعك ال quatre. قلت له يا عزيز انا كنت نعطيك شورت ما تحسبهاش سوقتني ولا حشيتها لي، صح نعطيك شورت وقسما بالله اللي هو ربي ماشي زعما ما نطيحش من العود، نعرف مليح الحبس. قلت له لازم نمد لك شورت بهكذا محبة خاطر، راح نمد لي short taille trois هدايا راك تعرف الحبس ضعاف يعني. عطاني short trois، قلت له taille quatre، ما كان يضربني ما كان يفرشني، اللي سالي يجي يخلص. طايب شوية ال trois تاعو. اسمع، لا لا ولا غير جديد ولا غير نقي. عمرك الشورت كيفاش داير؟ دوك نحكي لك كيفاش داير. تسمى سوقت هذه ما داولكش. الشورت جاي هاولك هكذا الشورت، قسما بالله اللي هو ربي هاو الشورت داير هكذا. ايه بصح هكا كي كان عندي فلوس. اسمع بصح هذه سوقت، هذه سوقت وماشي داولك انا. ماشي هكذا الشورت سوا سوا، كاين زرق شوية يجي فيه بوندا بيضا ولا تشفال يجي فيه. هذا سوق. يا الناس بيحكوا لك، انا حكيت لك هذوما، انتم حبيتوا تحكون على الحبس انا حكيت لك على الحبس. هذوما الحكايات ليس لعب سيجي. ما كاينش من هاد. اقسم بالله ما كاين، نحلف لك على المصحف. نحلف لك على المصحف باش تامن، دخلوا المصحف باش تامن، باش يسخطني يا ربي ولا ماني نزيد لك الكلمة ولا نقص لك الكلمة. ما تحلفنيش على المصحف انا اخويا. لا باش تعرف ولا ما عنديش فرايش، zéro فرايش والو. Zéro. ولا غير zéro فرايش. يا ربك شوف لك الكاميرا هارب يا مهدي. وش نتقابل ساطور انت؟ ما فاهم. سيد دبزه هرب، سيد دوكا هرب دبزه. انا ساطور ما شفتوش تجري. والله ما شفت ساطور هذاك ما شفت. ما شفتوش. صح انتم والله ما شفت في الفيديو، والله ما يسع نجبد من راسي. ايوا نجبد لك live عاود تشوف. ايه بالك جلست لقطة وما شفتهاش. يا روح نجبد لك ال live يا خويا، روح. واري روح نجبد لك ال live. انتم يا اخي تحبوا زعما تحشوا على لا الناس. لا خويا باش اليوم نصفيو كاع الهضايا باش نبداو هضره جديدة. يا روح نوري لك، يا روح يا روح. اخوتي او غالق حمزة او غالق les invitations. بصح حكم بالحق. بالحق. حكمني بالحق. ما كاش حمزه وغلق les invitations. جاوب بصراحه. والله غير بصراحه. اي صح، ما تبداش تمهبل زعما. لا لا، والله غير بصراحه. اي صح. واش كنت لابس هذيك الضربه؟ ensemble gris Under Armour. ربي يخرج لي ال live بك. بالقلمون الا فات شهر ما يخرج لكش. والله ما انا بالي. الا فات شهر ما يخرج. Under Armour gris. يا ربي نلقاه، يا ربي نلقاه. قال لك هو يهضر عليك مهدي، قال لك هو يهضر عليك ستيرير. اه والله. قال لك حصل كلش فيك. هاني انا ما تصورش من هذا. نتربوها شوي. ها صح، ها هنا وجا السيد، هاوليك وقارة. هيا شوف مليحة، شوف وحكم. هاني انا، شوف هاني انايا، انا نحسيد وحدي. انا وحدي. يدي يدي انا هاك. هاني انا، شوف مليحة. سيد شوف، انا جبت مقص. مقص. قال لي نضربو دبزه. شوف شديته، قلت له خلاص نحي الكاميرا، دبزه راس على راس. هاك سمع، خلاص نضربو دبزه. هاني انايا نحيت ال casque. شوف شنو نحي ال casque. ها عطيته نضربو دبزه. شوف سيد، شوف خداني سيد، هاوليك بساطه. شوف ورا بساطه. هاوليك ماكش تشوف يا اخو. نعاود دير لك pause. حبيبي يا اخو. دير pause في الساطه. شوف هنا نحبسها. شوف هاي، شوف شوف انا نحيت casque، قلت له نضربو دبزه هنايا، راس في راس، راجل مع راجل. اها ليه قدم منه السيد. راك تشوف ما زعما قطع لي انقلود يا اخو، ماك تشوف والله زعما. ما شفت. اي خلاص ما تشوفش، ماشي لازم تشوف. دير شو حمزه المهم. ستيريري، دخل شو عند حمزه ستيريري. راك تسمع يا اخو، كان السيد قلت له يا راس هم في راس، يقولوا لي راجل. كاين اللي شافوهم يكتبوا لي. اسمع اسمعني، فاش فهمان واش ما نبانوش بلي مقطعين ولاد بلادنا، احنا ما ناديوهمش، ما راقي نداوسوا وياديونا ونطيحوا معاهم، نضربوا يكتبوا دبزه. لي صح. علاش نجبدوا الموس؟ علاش نضربوا راس في الراس؟ سيد جبد من الموس ضربني من الريال. واش نكتب؟ قلت ليه خلاص استفيد لك دوكا ولا مازال؟ خلاص ولا صافي. مازال تشوفني طحان. ولكن نقول لك طحان ياك، حاب نقصر معاك، وش بيك بوسوس؟ ما نسيتش نقصر معاك كاع، انت على بالك على التوسويس تاعك. لا ما كاين والو، هذا ما زهواني يطلع في ال live، خلاص خليه. قال لك وحصل كلش في مهدي، جا المهدي. الفيديو راه مجسر يا حبيبي. امام حمزه جاوه بالسواطر. لي حصل فيا انا يا ما انا قلت له طيح له بيمه ولا ضربه طول. راح ماشي يشكي. كل واحد حبيبي. علاش ما قلتش بلي يشكي فيروس يدي وقتك في البلاد، فيروس تاع نميمه درت ما بين الحومات. malheureusement ما كاش délai تاع نميمه. لا كاين délai تحريض على هذاك تحريض تكوين ماشي جماعة أشرار، تكوين جماعة أشرار يدوك. تكوين جماعة أشرار أنا وياك ويسلم زيوفا في live. أو واحد كتب لي قال لي قول وجد حوايج ذاتيات. أنا ولا نبعث له كانتينا خاوتنا، déjà كنت نبعث له خطرة مع هذيك وجد كانتينا حبيبي. شوف دوك راح طم نص جنيه في الساق بلا غفيلة، 3 les boxers، 3 كواتي كوات بو، كاش الشورت تاع.